الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأراضين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا بكم إلى حلقة جديدة من حلقاتكم لكل علة عشبة، وفيها دائما نذكر علة من العلل الشائعة والمنتشرة كثيرا، ونذكر الأعشاب التي تناسبها والطرق الطبيعية في علاجها إن شاء الله تبارك وتعالى. أنهينا الكلام في الحلقة السابقة عن السعال الجاف، وقلنا أن السعال بصفة عامة أو الكحة هي أحد الأعراض المصاحبة للعديد من الأمراض المختلفة، أي هي عرض. ويجدر القول أن كما ذكرنا في السابق أن الكحة أو السعال ينقسم إلى قسمين كما سبق بيانه: الجاف والرطب. وذكرنا أن السعال الجاف أو الكحة الجافة هي التي تكون غير مصحوبة بمخاط أو إفرازات أخرى، ويعني هي تنتج كما سبق وأن ذكرنا في معظم الأحيان بسبب يعني تهيج الجهاز التنفسي العلوي، مثل تهيج الحلق الذي يشعر به المريض في شكل وخز في الحلق أو بحة في الصوت أو التهاب الجيوب الأنفية أو نحو ذلك. وتتضمن الأسباب الأخرى يعني للسعال الجاف المسالك، يعني التهاب المسالك بصفة عامة العلوية للجهاز التنفسي، أو التهاب الشعب الهوائية ونزلات البرد والإنفلونزا، أو بعض أمراض الجهاز التنفسي العلوي الأخرى كما أخبر. أيضا نبهنا قلنا أنه من أسباب السعال الجاف قد يكون مرض من الأمراض، يعني بدون إصابة الجهاز التنفسي، وإنما يدل على أنها عرض لمرض من الأمراض مثل فشل القلب مثلا أو سرطان الرئة ونحو ذلك. هذه الأمراض تسبب الكحة الجافة والمستمرة أيضا، وذكرنا علاج ذلك بالأعشاب. اليوم نتكلم عن الجهاز أو السعال الرطب. السعال الرطب يعني الذي يكون مصاحبا للبلغم أو يكون فيه بلغم، فهو يتميز بهذه الميزة، أي مصحوب بالبلغم أو السوائل أو حتى الدم. وتجدر الإشارة إلى ضرورة يعني مراجعة الطبيب إذا كانت الكحة الرطبة يرافقها ارتفاع في درجة الحرارة وضيق في التنفس وظهور البلغم باللون الأصفر المخضر، وخاصة يعني إذا استمرت الحال أكثر من أسبوعين. فالسعال إذن يعد من وسائل الدفاعية أو طريقة ميكانيكية دفاعية طبيعية للجهاز التنفسي للتخلص من مسببات التهيج الموجودة في المجاري التنفسية، كما أنه علامة على وجود مرض أو خلل معين في الجسم. وتزداد شدة السعال الذي يحتوي على البلغم يعني خاصة في الليل، يعني تزداد في الليل لأن الاستلقاء يؤدي إلى تجمع البلغم في أسفل البلعوب، مما يحفز يعني ميكانيكيا السعال، فيشتد السعال أيضا السعال البلغمي خاصة. وللسعال البلغمي يعني أو السعال الرطب أسباب كثيرة، والسبب الرئيسي لحدوث السعال الرطب يعني الحاوي على البلغم
الإصابة بالعدوى الجرثومية سواء البكتيرية منها أو الفيروسية، والتي تحفز إنتاج البلغم من الغشاء المخاطي المبطن للجهاز التنفسي، وتساعد زيادة إنتاج البلغم على حبس البكتيريا والغبار وباقي الملوثات، ومنها مثلا الدخان، يعني تساعد على عدم وصول هذه الأشياء إلى القصبة الهوائية. فهي عملية كما قلنا من قبل دفاعية ضرورية جدا لحماية الجهاز التنفسي من تأثير العوامل الخارجية. أما إذا استمر إنتاج البلغم أكثر من بضعة أسابيع فهذا يدل على الإصابة بأحد الأمراض التالية، يعني يكون سبب أحد الأمراض التالية: أولا التهاب القصبات بنوعيه الحاد الذي ينتج عن إصابة فيروسية، أو المزمن الذي ينتج عن التدخين. اثنين، السبب الثاني ذات الرئة، يعني التهاب الرئة الناتج عن إصابة فيروسية أو بكتيرية أو فطرية. ثلاثة، المرض التنفسي الانسدادي المزمن، يعني يكون هذا هو السبب، المرض التنفسي الانسدادي المزمن الذي يصيب ويدمر نسيج الرئة والقصبة الهوائية التي تنقل الهواء إلى الرئة، ويعتبر التدخين السبب الأول لحدوث هذه الحالة. أيضا من الأسباب وجود أو حدوث السعال الرطب أو السعال المصحوب بالبلغم الربو القصبي، فإن الكثير من المرضى يعانون أو الذين يعانون من مرض الربو يعانون أيضا من وجود سعال مع البلغم، لكن الغالبية تعاني من سعال جاف. غالبية المرضى لا يعانون من مرض الربو، يعني يعانون من سعال جاف. أيضا من أسباب السعال الرطب أو المصحوب ببلغم التليف، مرض التليف الكيسي، وهو مرض وراثي يصيب الجهاز التنفسي ويؤدي إلى إنتاج بلغم كثيف ولزج في الرئة. أما عند الأطفال فالسبب الأكثر شيوعا هو العدوى الفيروسية، والسبب الثاني هو الربو القصبي، هذا هو الأكثر شيوعا عند الأطفال. فكما ذكرنا يعني السعال الرطب يعني يكون فيه بلغم، وفي الغالب يعني هذا البلغم لا بد من الجهاز التنفسي أن يخرجه من أجل أن يطهر يعني الجهاز التنفسي، ويخرج معه أذى كان قد يصاب به يعني أو كان قد يؤثر إذا بقي في الجهاز التنفسي، يعني يؤثر على المريض تأثيرا بليغا. فعملية السعال إذن هي عملية دفاعية من أجل حماية الجسم. ولكن قبل أن نتكلم يعني عن العلاج ينبغي أن نعرف أن المخاط يعني له دور كبير، بالإضافة إلى حتى في نزلات البرد ونحو ذلك، يعني هو في حقيقة الأمر يعني يحمي جهازنا التنفسي، يحميه من الأذى. وفي الأمور العادية المخاط العادي أيضا له دور عظيم في حماية جسم الإنسان. فالمخاط كما هو معروف هو سائل لزج يتكون من خلال ما يعرف بالغشاء المخاطي، وهو غشاء مبطن لفتحات الجسم الخارجية وأيضا الأنابيب الداخلية. الخلايا يعني تمص الماء والأيونات من الدم وتحولها إلى المخاط الكثيف بالداخل، ثم تفرزها على السطح يعني بالتتابع.
وتحدث عملية الإفراز لحالة الجسم الصحية والفيزيولوجية يعني بصفة مستمرة. أما أماكن وجود أو إفراز المخاط يعني نتكلم على الجهاز التنفسي خاصة في الأنف، الجيوب الأنفية، في الفم، في البلعوم، القصبة الهوائية والرئتين، وحتى في الجهاز يعني في الجهاز الهضمي عند الإنسان. ويتمثل دوره الأساسي في الترطيب والحماية بصورة أساسية، فيقوم بترطيب قناة المريء ليسهل الابتلاع ونزول الطعام، وفي الوقت نفسه يغلف جدار المعدة ليحميها من التآكل والضرر بفعل الإفرازات الحمضية القوية للمعدة. أيضا يغلف جهاز القصبة الهوائية فيرطب الهواء الداخل للتنفس يعني، ويسهل عملية تبادل الغازات، وفي نفس الوقت يقوم بالتقاط مختلف الميكروبات والملوثات العالقة بهواء التنفس. فالمخاط إذن له دور كبير، المخاط أو البلغم يعني له دور كبير حتى في الحالة السليمة لجسم الإنسان. فإذا أصيب الإنسان بهذه الأمراض في الجهاز التنفسي يكثر المخاط يعني حماية هذا الجهاز، لحمايته أو لمساعدته على المعافاة من أجل أن يتعافى. ولكن إذا تجمع بصفة كبيرة ويعني كان بكمية فوق العادة يعني، لا شك أن هذا يتعب الجهاز التنفسي فيسعى لإخراجه يعني يخرج. فإذا لم يخرج لا شك أنه خاصة إذا كان لزج ويعني شديد الالتصاق يعني هذا يسبب حالة صعبة يمر بها المريض. لهذا يحتاج المريض يعني إذا كان الأمر دام أكثر من أسبوعين يعني يحتاج لابد له يعني من علاج، لابد أن يعالج حتى يتخلص من هذا البلغم أو وهذا السعال الذي فيه بلغم يعني السعال الرطب كما قلنا. والبلغم فيه ألوان، خاصة الذي يخرج من الجهاز التنفسي أنا أتكلم يعني. فيه ألوان يلاحظها كل واحد. فإذا كان اللون شفاف فهذه حالة طبيعية عادي، بلغم لونه شفاف حالة طبيعية أنت يعني معافى. أما إذا كان لونه أبيض فهذا دليل على الاحتقان، فالتهاب الخلايا يؤدي إلى فقدان الرطوبة ويكون المخاط كثيف ويعني غائم اللون. أما إذا كان أصفر فهذا يكون في حالات البرد والعدوى، فالمخاط في هذه الحالة يحتوي على بقايا الدم البيضاء يعني دليل ماذا؟ دليل المقاومة. أما إذا كان أخضر أيضا هو دليل على مقاومة الجسم للعدوى ولكن بصفة قوية. في هذه الحالة يحتوي المخاط على خلايا الدم البيضاء المنتهية وخلايا البكتيريا وبقايا المعركة. ولكن إذا استمرت هذه الحالة أكثر من أسبوعين كما قلنا من قبل فيجب مراجعة الطبيب ويجب أخذ العلاج. أما إذا كان أحمر، اللون الأحمر الوردي فهذا دليل على وجود خلايا الدم الحمراء مما يدل على جروح قد تحدث نتيجة الجفاف والاحتكاك أو وجود جسم خارجي محشور بداخل الجهاز التنفسي سواء الرئة أو القصبات الهوائية مثل حبات البازيلا أو حبات الفول السوداني أو نحو ذلك، ويكثر هذا عند الأطفال
خاصة يعني. أما إذا كان لون المخاط بني فهذا يمثل دم، ولكن بعد مرور فترة من الوقت حتى نحكم على ذلك، وفي الأغلب تكون عبارة عن تجمع للقذارة فقط. أما إذا كان لون المخاط أسود، هذا في الغالب يعني يحدث عند المدخنين والذين يستخدمون بعض العقاقير ولا أصحاب المخدرات ونحو ذلك، وهو دليل على تلوث خطير بالفطريات، ويحدث غالبا لأشخاص ذوي المناعة الضعيفة. والجدير بالذكر أن جسم الإنسان يفرز حوالي 1.5 لتر من المخاط يوميا، تعود إليه معظمها مرة أخرى في دورة طبيعية يسيرها النظام الإلهي المحكم لحماية جسم الإنسان من أضرار يعني محيطة به قد تصيبه ويصعب على الجسم مقاومتها، ويكون من السهل مرورها للدم لإحداث أمراض متنوعة. ولكن مع وجود المخاط كحارس قوي على بساطته هي نعمة تستحق الحمد والشكر لله تبارك وتعالى. أما العلاجات بصفة سريعة، وإن كان ذكرنا يعني في الحلقة السابقة بعض العلاجات تشمل الجاف، السعال الجاف والسعال الرطب، فإن من أبرز العلاجات للسعال الرطب أي الحامل للبلغم وتنقية الصدر من البلغم يعني ما يؤذيه من سوائل هو النعناع. النعناع معروف بخصائصه الطبيعية حيث يحتوي على المنطول يعني، والذي يساعد على تهدئة الحلق وعلاج الاحتقان، مما يساعد على تكسير المخاط، لأنه في بعض الأحيان المخاط يكون صلب كالسكر يعني ممزوج ويصعب تفتيته، فباستعمال كثرة استعمال يعني هذه الأعشاب أو استعمال النعناع بصفة خاصة وبعض الأعشاب كما سنذكر إن شاء الله، هذه تعمل على تفتيته يعني يفتت ويتفكك ويخرج بعد ذلك. كذلك النعناع يعني يستعمل إما عن طريق التنقيع، يشرب كمنقوع من 2 إلى 3 مرات في اليوم كمية من النعناع في كأس ماء على درجة الغليان، ثم يشرب ساخنا، أو باستنشاق منقوع بخاره جيد، أو حتى باستنشاق الزيت تبخير زيتي، يعني هذا أيضا جيد لهذه الحالة، ونتائجه إن شاء الله تبارك وتعالى سريعة. كذلك من الأعشاب عشبة الحشيشة أو ما يعرف بالحشيشة الختمي أو الخطمي أو الختمية، يعني عندها اسم الختمية، عشبة الختمية يعني عشبة منتشرة كثيرا، وهي نبات دائم الأزهار حتى في الصيف، وقد استخدمت أوراقه وجذوره منذ العصور القديمة لعلاج يعني السعال والتهاب الحلق وإخراج البلغم من الجهاز التنفسي، حيث يحتوي على مادة طبيعية تساعد على تغليف الحلق وتهدئة التهيج وتكسير وإخراج البلغم. أيضا من الأعشاب الشائعة والنافعة جدا لهذه الحالة حشيشة السعال، حتى سميت بهذا الاسم حشيشة السعال، فهي تعتبر مقشع قوي يعني طاردة للبلغم ويعني مفتتة له ومهدئة لتهيج الجهاز التنفسي بصفة عامة. أيضا الصنوبر طارد قوي للبلغم ومهدئ للسعال، ويساهم في الحد من الالتهاب ومسخن قوي للرئتين والجهاز التنفسي بصفة عامة. يعني الصنوبر سوى خاصة علك الصنوبر يعني علكه أي صمغ الصنوبر، وحتى حب الصنوبر وحتى أوراقه إذا استعملت كمنقوع أو استعمل علك الصنوبر يعني مع العسل وأكل بمقدار ملعقة صغيرة أو نقع في الماء وشرب،
فاستعمال وحتى استعمل حبه مع العسل وأكل أيضا هذا جيد جدا، مقشع قوي للصدر وجيد للسعال، خاصة السعال الذي يكون فيه بلغم كما قلت. كذلك شقائق النعمان عشبة معروفة تنتشر كثيرا جدا في بلادنا، وهي عشبة يعني ربيعية تمتد حتى للصيف، خاصة أوراق أزهارها يعني نافعة جدا لحالة السعال، وهي من المهدئات، تعتبر مهدئ من المهدئات للجسم بصفة عامة، وهي فعالة جدا للحد من تكرار السعال لمن يعاني تكرار السعال، مثبطة للسعال وخاصة لدى مرضى الربو، وهي مهدئة كما قلت للجسم بصفة عامة والجهاز التنفسي بصفة خاصة. كذلك البنفسج هو جيد للسعال وطارد قوي للبلغم، ويعني يعمل على درء الالتهاب، ويعمل على يعني صحة الجهاز التنفسي بصفة عامة، وخاصة القصبة الهوائية لاحتوائه على فلافونويدات تساعد على إرخاء عضلات الحنجرة ويقلل كما قلت من الالتهابات. كذلك الزعتر تكلمنا عليه في الحلقة السابقة، الزعتر جيد، مضاد حيوي جيد، مقشع أيضا مهدئ للجهاز التنفسي، يعمل على الشفاء من الالتهابات، هو جيد بصفة عامة. كثير من الناس يعني اعتادوا عليه في علاج أمراض البرد خاصة وأمراض الجهاز التنفسي. ضيف إلى ذلك هذه الأعشاب كلها لو حليت بالعسل، في يعني كل عشبة تحلى بالعسل أو جمعت بمقادير معينة واستعملت جميعا وحليت بالعسل، كان يعني مفعولها قوي جدا للسعال، وخاصة السعال الرطب الذي يعني يصاحبه بلغم، فهو يعمل على إخراج البلغم وبقوة. لهذا نحن جمعنا تقريبا هذه الأعشاب التي ذكرتها في مع العسل في خلطة واحدة، ما يعرف بعسل الوسيلة، يعني من نفس المكونات: عصارة الصنوبر، عصارة حشيش السعال، عصارة البنفسج، عصارة شقائق النعمان، عصارة النعناع، وعسل الزعتر الطبيعي، يعني الزعتر مع عسله أيضا. فيعني هذه تأتي بنتائج طيبة، ما هي إلا يعني ساعات قليلة حتى يبدأ يعني لمن يعاني بلغم موجود في صدره وسعال يعني يزعجه ويؤلمه، يعني استعمالها ما هي إلا ساعات قليلة حتى يبدأ البلغم بالخروج، خاصة لمن يعانون الأطفال الصغار، يعني يعذبون يعني يجرى لهم بعض التمارين يعني الطبية أو بعض التمارين الرياضية من أجل إخراج هذا البلغم. استعمال هذه يعني المكونات اللي هي عسل الوسيلة بعصارة 7 نباتات يعطي نتائج في ساعات قليلة بإذن الله تبارك وتعالى، ويبدأ التقشع ويبدأ خروج البلغم في وقت وجيز، ويتخلص منه في أيام قليلة بإذن الله تبارك وتعالى. نسأل الله عز وجل أن نكون وفقنا فيما قلنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. لكل داء